الله أكبر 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 ولله الحمد. بالأمس كنا أمة فريدة أنجبت كثيرا من الجهابذة والعمالقة، وأتت بالأبطال والأشبال الذين مزقوا جموع الأمم وثلوا عروش الروم والفارس وفتحوا بلادهم وعواصمهم وانتزعوا تيجان الملوك وسبقوا العساكر والجيوش وقطعوا الصحارى المظلمة وعبروا البحور الساخرة ودفقوا الحصون المنيعة وقلبوا الجبال الشامخة وانتشروا برأياتهم للعالم جنوبه وشماله وغرسوها في الدنيا شرقها وغربها حتى طاروا في الفضاء والهواء وسيطروا على الخضراء والغبراء ورموا حبائلهم من الآفاق إلى الثريا، وبالجملة أحاطوا العالم كله بإيمانهم العميق وعزمهم القوي الجياش. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها الإخوة في الله، فهذه الأمة التي أتت في الماضي بالخوارق والمعجزات والأمم الأخرى كانت تفر منها كفرار الغنم من الأسد الصغير الغزبان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قد هبطت اليوم في مستنقع الذل وعقبات المهانة، تشتت شملها وتفرق كيانها وأفلت من أيديها زمام الحكومة وتخللت برفقة من العجز والعبودية إلى أن توغل العدو في الجزيرة بل في البلد الأمين، وهو يحاول أن لا تزيدنا لحظة قادمة إلا دماء ودموعا وخضوعا وخنوعا وجنودا وخمودا حتى أصبحنا كنائحة دمعة ثكلى تبكي وتصي وتصرخ وتستغيث فليس لها في الأرض من ولي ولا نصير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها الإخوة في الله، إن الصحابة لما آمنوا بالله ورسوله وتمسكوا بحبل دينه وشريعته ازدهروا وانتصروا وبلغوا غاية ما يصل إليه التفكير الإنساني من عز وشرف ورفعة وتمكين. لكن حينما اعتصمنا بهذه العروة الوثقى وادعينا لحب الله ورسوله والعمل بالكتاب والسنة، إذ نحن سقطنا وعجزنا وأخرجنا من ديارنا وأبنائنا بكل قسوة وعنف وظلم واجتهاد، حتى ما بقي لنا الآن إلا قطرات الدموع وسيول الدماء. هم كانوا مسلمين ونحن أيضا مسلمون، فكيف وقع هذا الفرق البعيد بين ماضينا وحاضرنا؟ هل تبدل الدين؟ هل تبدل الرسول؟ هل تبدل القرآن؟ هل تبدلت سنة الله التي لا تقبل أي تغيير وتبديل؟ الله أكبر الله أكبر لا إله إلا والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا وكلا، الدين هو الدين والقرآن هو القرآن وكل شيء ولا يتوصل معظمهم إلى جواب مقنع شافي. وما ما أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن في قلوبنا الوهن، وما الوهن؟ وحب الدنيا وكراهية الموت والجهاد. الله أكبر الله أكبر والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأسبقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله
اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، وذكر الله تعالى على مولى وعز وجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.